شنو هو السر ديال هذا المكون اللي كيعالجنا بزاف ديال الحوايج في دقه واحدة، سواء كانت عندك تصبغات او لا حبوب ملتهبه او لا احمرار او لا حتى الوردية. والدراسات لقات انه كيحبس لينا الانزيم المسؤول على انتاج الميلانين، وهذا الشيء اللي كيخلي ان التصبغات يقلالوا، وكيحبس حتى البكتيريا المسؤولة على حب الشباب، وكيتستخدم حتى العلاج الوردية لحقاش كيحبس لنا الاحمرار وحتى الالتهابات. والحاجة اللي واعرة بزاف انه امن للاستخدام خلال مرحلة الحمل او الرضاعة، ولكن خص دائما نستشروا الطبيب ديالنا، ونقدروا نستخدموه حتى التصبغات ديال الجسم ماشي غير الوجه فقط، لحقاش بزاف ديال البنات كيعانيوا من اثار في الجسم ديالهم. حمض الازيليك متوفر بزاف ديال التراكيز، وكل تركيز كيستهدف لينا مشكلة من مشاكل ديال البشرة، متوفر بتركيز 10% او اقل، 15% و20%. والملاحظه ديالي والاخيرة، بحال اي مقشر غادي نهضر عليه الوجه، بداي بالتدريج وبتركيز اقل، ومن بعد الى البشرة ديالك استحملاتو عاد بقاي كتزيدي. والواقي الشمسي والترطيب حاجة ضرورية.